اخوات، ها هي la commande ديالي عاد جابها ليا دابا، كاينه livreur. ها هي، هذا هو ال cadeau اللي خديت على اللي بديت هاد الطلبيه. انا طلبته بغيتو لان déjà خديت واحد، ها هو غادي تشوفوه معايا، وحبيت انني ناخذ الثاني لان زعما صراحة فخم وزوين وكينفع كما تنقولوا. ها هي الطلبيه ديالي، هي مجموعة من الزيوت كما تتشوفوا، كاينه صباغه شعر، كاينه مجموعة الاطفال، كاينه زيت اجاكس وشامبوان، وما نساوش هديه عرض الوفاء. ما شاء الله تبارك الرحمن. ها هي كما تتشوفوها، طاجين ولا مقلاة كهربائية متعددة الاستعمالات، ما تندموش عليها الاخوات اللي داروها، غادي تنفعكم بزاف. لان المشواة الكهربائية déjà كنت خديتها في عيد الاضحى ديال العام اللي فات ونفعتني كذلك، وهذاك الشيء علاش درت انا هذه الطلبيه تكون في هذا العرض الوفاء، يكون فيه هذا الطاجين هذا. كنتمنى الاخوات تكون قد راقت اعجابكم الطلبيه ديالي وهذا la vidéo هذا، ويكون بمثابة تشجيع الاخوات باش يخدموا على روحهم. شركة انابيلا راه كتمنحنا دائما هدايا قيمة، يعني زيادة على 30% اللي كنربحوا على كل منتوج. شوفوا ما شاء الله الزيوت، ما شاء الله تبارك الرحمن. ها هي كما تشوفوا، كنتمنى لكم التوفيق والسداد دائما ان شاء الله مع شركات انابيلا لنكمل المسار معنا ان شاء الله باذن الله.